Bonjour, je sais que tu sais et tu sais que je sais. هادي يومين وانا تندوز دي كليب دي فيديو من لا فرود دون لي زيكزامان في مراكش في فاس وداك الدراري اللي تيخرجوا تيعملوا شي ملاحظات حتى تنتخلعوا منهم وكلشي تيبكي تيقول هذا مؤلم. الجو اللي فاش عايشين دابا في المغرب، لانه هاد الطلبه اللي تيخصهم يدوزوا البكالوريا تيسرقوا يكوبي. وهذا الشيء شفتو بعيني في افران هادي 4 شهور ثلج. ملي كنت دايز قدام واحد ليسي جبت الكويرطات عامرين بداك لي رونسينيمون وداك الشيء كله. كيفاش بقى حتى بدات هاد الشيء تيدوز au sus et au vu de tout le monde؟ وكيفاش وقع باش الدراري ديالنا وصلوا لهاد الدرجه؟ وكيفاش وقع باش احصائيات برهنوا وبينوا بانه اليوم في المغرب كاين فوق 25,000 ديال الدراري مشردين. 25,000، 40% ديال لي شومور في لي جون. في باريس قبطوا شي 10 ديال الدراري ماجي من المغرب، عايشين في واحد المأساة لا يحمد عقباه. تيكويو الكيف، تيسكرو، تعملوا مسطاش، تيسرقوا، وعايشين في واحد المصيبة كحلة، لأنه هربوا من ديور باواتهم ومن ديور عائلتهم وحسابهم غادي يمشيو يعيشوا في الهناء والصفاء في باريس. والنتيجة هي فرونس 2 يلا البارح دوزوا واحد المقالة على هاد الدراري ديال المغرب اللي جالسين تما في واحد الحالة ما فيها ما تشاف لا كال، وتيهضروا شي هضرة ما داكشي تيخلع. هادشي علاش حبيت نهضر عليه. واش الدراري ديالنا رجعوا مكلخين حتى لهاد الدرجة؟ شنو هو المشكل؟ المشكل ساهل. حنا ملي كنا صغار دا كنا عملتي شي حاجة مزيانة تيقول لك الله يرحم اللي رباك، وإلا كنت عملتي شي حاجة قبيحة تيقول الله ينعل اللي رباك، الله يرحم من رباك والله ينعل اللي رباك. هادي أنا عشتها. اسكو سي لا فوت ا سي جون؟ جامي دو لا في. أنا أبخي ريفليكسيون هادوك مشاو ضحية ديال من؟ ديال والديهم وديال اللي مأطرينهم، ديال والديهم اللي ما رباوهمش واللي ما علموهمش واللي ما وجهوهمش التوجيه الصحيح من الصباح حتى العشيه، خلاوهم عايشين في واحد المأساة، وخلاوهم يخوضوا في هاد لي ريزو سوسيو، ويخوضوا بلا ما يعرفوا الوقايه ديال هاد الشيء هذا. دخل لي ريزو سوسيو ما تنقولش لا، ولكن علمني كيف ندخل، وريني شنو نشوف، وريني شنو ما نشوفش، وقول لي شنو هي اخبار صحيحه واخبار مغلطه. دخلتي تدوز امتحان كلشي مغمض عينيه، المسؤوليه شكون اللي مسؤول على هذا الشيء هذا؟ اللي مسؤول عليه جو في لو دير سي لي زونسينيون. بوكوا؟ اي با هما اللي مسؤولين على التأطير. إلا خافوا من الضربات الجنوية وخافوا سير فرنسا تشوف داكشي اللي تيوقع حتى هما عندهم حتى في السبيطارات لي زاغريسيون كونتينيو. مي كونت يا اغريسيون لا سيكوريتي انترفيان. في السبيطارات دابا تيلقيو لي زيكرون لي سميتهم لي كاميرا دو سورفيونس، وخدامين إلا وقعت شي حاجة بديك الساعة تيبلك على البوطون، بديك الساعة تجي لا بوليس. ايوا c'est pas la faute de ces jeunes. J'ai l'impression que c'est la démission de ceux qui encadrent ces jeunes. Pourquoi? Posez-vous la question. Eh bien, la question est très simple. L'encadrement, non seulement il est défectueux, mais il est insuffisant. الأطر ما كايناش اللي غادي تقبط واللي غادي تدخل واللي غادي تجلس تحضر الدراري واللي غتأطرهم. ما كاينش ان سيرفيس سوسيال اللي غادي يهضر مع العائلات ويعيط للاب ويعيط للام.
هذا السيرفيس سوسيال علاش تحذف؟ كان انا كنت ملي كنت في الليسي وفي ليكول بريمير اولا كان تيوكلونا في 12 بين 12 وجوج، عندنا 4 كوميره عامره بالشكلاط وزلافه ديال الحريره عامره بالحمص والعدس سلامت خيركم، وفي البرد تيعطيوك كبوط في الدرب بني عدس بقى عندنا ديال فاس. طلعنا للليسي اللي محتاجين كلهم تيعطيوهم 40 درهم ذاك الوقت، 40 درهم في التريمستر في 3 شهور باش تشري شي صبيبات ولا تشري شي حاجه. انا كنت من الناس اللي تناخذ 40 درهم في الشهر في 3 شهور. كانوا المخيمات ما تحركوش، حتى بن صميم شدوا لها الطريق داروا الكولف وخلاو بن صميم ما يمكنلكش تدخل لها، سكتها تمشي لازرو وتطلع عرفتها كاشحه. علاش؟ لان تما داروا اون ستاسيون دو بومباج دو بن صميم. فين المخيمات؟ هاد الدراري هادو من جوان، من الاول ديال جوان هما قاسين ما دايرين حتى شي حاجه، تياخذ شي يبقى يتحنطط في الطريق ويدخل للدار وواحد تيطلق الكلام اللي ما صالحش. فين هاد المسابح؟ فين التأطير؟ ما كاينش. الوغ غادي يكبر غادي يوصل. واش كاين لي ليسي تكنيك موجودين بصفه كافيه؟ تنظنش. Non. Il faut leur apprendre un métier. Et la responsabilité, en réalité, elle ne vient pas de ces jeunes. حنا ماشي باريس، ماشي اوروبا، ماشي امريكا. حنا خصنا يمكن ما تنقولش يمكن يبقى عندنا السيرفيس ميليتير. هاد الشيء اللي طالع صغير يدوز عامين في السيرفيس ميليتير باش ما تقام، احسن ما نمشيو شي محل تيتسمى موازين، سامح لي لي كولوني دو فاكونس افضل لي من الموازين. لي سيرفيس ميليتير فين هو؟ مشى. علاش؟ لانه الاخرين ما داروش. لا سيدي حنا نبقاو قابطين السيرفيس ميليتير ديالنا يتعلموا لا ديسيبلين على الاقل واحد العام. لو سيرفيس سيفيك سي امبورطون. لو سيرفيس سيفيك حنا ما بقى حتى حاجه من هادشي، كل شرب خرج عمل لي شقلك في الزنقه. الوغ بقى تشرمل تيجي البوليس يقبطو، ولكن البوليس ما كافيش، ما غاديش كل ظهر طالب ولا كل ظهر دري بوليسي، امبوسيبل. حداك البوليسي تا هو غادي يخرج يشرمل. Et puis, le corps enseignant, je le dis, il est gangréné, il faut le nettoyer, il faut le former, il faut lui donner les possibilités d'évoluer, c'est important. Et finalement, il faut redresser le tir. Il est important de le redresser et il est temps de le redresser. C'est pas la faute à ces gamins. أنا ونكون عطيتيني نقل غادي نقل، ما نكونش دابا تبدل الامور، ما تنقلوش هي بالكويغط الصغيور، تنقلوه بشي انيكوتور هنا تيدخل ما تيبانش كاع، والبنت متحجبه ودايره ليكوتور واللي جالس على برا تيفتيلها وهي تتكتب وتتخرج بالبكالوريا. مي سي لا فوت كي سي با سا فوت. اجي اعطيني لا كارت دو كريدي ديالك وعطيني الكود ديالها، ما نمشيش نبرك. خصني نكون في فنلاند ولا في الدنمارك ولا في السويد باش ما نعملش هادشي، ويمكن نعملو. Alors, revenons à la raison et disons, nous avons un Maroc, hélas, pluriel, qu'est le riche, qu'est le pauvre, qu'est celui qui est à genoux, qu'est celui qui est qu'est le grand voleur qui n'est pas puni, qu'est le petit voleur à qui on donne la fessée et on met 2 ans de prison, là 2 mois de prison. Qu'est les voleurs qui passent inaperçus. C'est une crise d'autorité. Je crois qu'il faut avoir un peu maintenant, agir d'une façon un peu musclée pour redresser le tir tant qu'il est temps de le redresser. Pourquoi? Tout simplement parce que nous aimons le Maroc et nous voulons et nous sommes fiers d'être marocains. Et nous disons et nous allons répéter toujours, vive le Maroc et vive les Marocaines.